كلنا وقت اللي صار الانفجار حسينا انه لازم نعمل شيء، بس وحدنا ما كنا قادرين نعرف نعمل ولا حتى عنا الماتيريال. أنا كنت ناوي أصلاً أنزل ساعد، وكنت عم ببرم كثير على جمعيات، على أشخاص، عم بسألهم كيف بحاجة إنه شو كيف فينا نساعدهم يعني. بما انه اركانسيل هن تعهدوا انه يرمموا كل المفروشات تبع البيوت المتضرره ببيروت، عاوزين كانوا مساعده كبيره باشخاص يساعدوهم يعني ضمن مهنه النجاره. الاي او سي دي تعهدت انه تعمل دوره سريعه بالنجاره اللي هي كانت جمعتين تدريب بمهنه النجاره، ومن بعدها تشغل الشباب يلي علمتهم عند اركانسيل، تشغلهم لمده شهر لكل دوره، تدفع لهم ليكون عندهم اول شيء خبره بمهنه النجاره على الارض، وثاني شيء اللي هي اهم اللي هي نطاقنا هلا اللي هو مساعده لاركانسيل بهالسيتويشن اللي نحن فيها. انا عندي شغف بموضوع الترميم، حبيت الفكره كثير وقدمت. أنا بعرف إنه دقوا لي من أركانسيل، قولوا لي في جمعية اي او اس دي حابة تتطوع معنا وتساعدنا، كرمال يكون عندي أكثر جنود بقلب المعمل تنعطي نتيجة أكثر للعالم بأسرع وقت ممكن، فانبسطت كثير بهالخبرية، وصاروا يجوا ورا بعضهم، وكان عم ينعمل لهم دورات بقلب الجمعية، وبنفس الوقت اجوا لعنا لهون. جربنا كمان بوقت كثير قصير إن شوي نفرجيهم شو عم بيصير هون بقلب المعمل، كانوا معنا بكل شيء يعني حتى بالنجاره بالدهان بالورش، لانه حتى بنطلع ورش لبرا بنركب نعمل صيانه للاشياء اللي تضررت. صراحة أنا كأرشتكت انتريور الشيء الوحيد اللي بقدر فيده هو بالانتريور بالبيوت بالعفش، بس ما عندي الخبرة الكافية يعني، وخاصة مش مع معلمين نجارة، بالنهاية خبرتهم هي اللي بتفيدنا كمان أكثر شيء، فبحاجة لهيدي الدورة كلنا لنستفيد يعني. بس فاخذنا هيدي الدورة، تعلمنا انه كيف نصلح الدمج اللي عاملين من وراء الانفجار. هلا نحن بهالفتره قدرنا ناخذ المبادئ يعني على ارض الواقع، كيف الواحد لازم يشتغل. لهلا تقريبا صرنا عاملين بال 120 بيت كل احياء بيروت، مش عندنا منطقه معينه، نحن عم نركض اكثر للاشخاص اللي اكثر متضررين، اللي ما عندهم شيء ابدا بقى بقلب بيتهم. كنا اكيب كامل مع بعضنا وعملنا نتيجه كثير حلوه لهلا، وانا بتشكرهم من كل قلبي. صراحة كثير انبسطت من الخبرة هونيك. نافعنا اكيد زاد، مهما تحسي بتصلحي بتحس انه بعد بدهم اكثر واكثر. شو فينا نقدم لو جزء بسيط، انا بحس بيساهم بعملية التقدم وعملية انه يرجع يصير في عن جديد حياة بهالمنطقة. فهيدي فرصة لإلي إنه أكون عم بساعدهم شوي على القليلة، يعني عم برجع لهم شوي من الراحة اللي فقدوها بهالانفجار. كان بيتضمن بهيدي الدورة التدريبية السريعة شغل عند أركانسيل صحيح، بس كمان كان في شغل على الأرض بالورش. وبعدها صرنا ننزل على الورش أكثر، نشوف نتعامل مع أصحابين البيوت كيف بدهم، وحتى نضطر اوقات نواسيهم لانه كانوا عن جد كثير متضايقين. ونحن ما رح نوقف هون، ان الله راد رح نفتح بعد دورات ليرجع ينزل على الاركانسيل يكون بعد عندهم فرصه للمساعده. كثير حلو الشعور انه عم تردينهم عن جد شقفه من بيتهم اللي تكسر يعني اللي تدمر. والكولابوريشن بين الجمعيات كان كثير شيء حلو، فادت الكل، فادتنا وفادت الاشخاص المتضررين لانه كانوا بحاجه لهم، وجمعيه واحده اكيد ما فيها تشتغل بكل هول. صار في سرعه، صار في هيك انه نركض اكثر للعالم، نعمل نتيجه احلى، لانه ايد واحده ما بتزقف، وقدام بنكون قراب من بعضنا، قدام بنكون عم نساعد هول العالم.